النهاردة احنا هنحكي قصة أسرة تحت المية. الست كانت حامل وكانت قاعدة مستنية بيبي، بس ما كانتش بتبطل تعمل الحاجات اللي وراها. طبعا كانت بتاكل كتير لأن في آخر الفترة كانت عايزة تاكل كتير. حاولت توصل للتليفون لما حست إن هي هتولد. كلمت جوزها عشان يجيلها على المستشفى. هي كانت تعبانة جدا، وجوزها كمان طبعا كان قلقان عليها جدا. بس لما دخل ولقى البيبي الجميل كان مبسوط بيه في الأول قوي. بس ايه اللي حصل بعد كده؟ فجأة البيبي ابتدى يعيط. هو ما كانش عارف يتصرف ازاي. هو كان قاعد بيحاول يشيل البيبي وهو بيعيط، بس ما عرفش ياخد باله منه. الأولاد كانت أشقياء جدا لأن مراته جابت له 2 بيبيز. بس هو الولد كان بيحب يلعب بالكورة والبنت كانت بتحب تلعب بالعروسة. طبعا ده تصرف بيعمله كل الأطفال. هو ما كانش فاهم ازاي يلعب بالعروسة زي أخته. أخته قالت له تعالى ساعدني العب معايا بالعروسة، بس كانت عاملة له فخ. دي راحت أخدتها منه وقالت له إن مامتي هو اللي أخدها مني، أنا ما كنتش قصدي. الولد زعل قوي إن هو كان بيثق في أخته، بس هي ما كانتش بتعمل كويس. هو جاب أعلى الدرجات في المدرسة، وأخته كمان قالت أنا كمان جبت أعلى الدرجات في المدرسة. ما كانش عارف يعمل إيه. هو كل حاجة أخته تبصله فيها وهي كانت بتغير منه، فكانت بتحاول دايما تضايقه. احنا ما نعرفش هي كانت بتضايقه عشان بتغير منه ولا بتضايقه عشان هي عايزة تلعب معاه. هو كان شايل العلبة وأخته وقعته. ولما قال لمامته كده قالت له أكيد أختك ما عملتش كده، اتزحلق كمان في قشرة موزة. يا ترى تفتكروا تحت المية ممكن يتزحلقوا في قشرة موزة ولا بيبقوا طايرين وبيعوموا؟ أكيد دي حاجة مش ممكن تحصل تحت المية. هو كان جعان دلوقتي، فلما أكل قال أنا كنت سايب سندوتش همبرجر هنا، أما أروح أجيبه من التلاجة. ملقاش السندوتش بس لقى شوكولاتة. تفتكروا ينفع ياكل شوكولاتة من التلاجة؟ فجأة حد طفى النور. هو مكانش خايف لأن هو كان بياكل الشوكولاتة، بس لقى شبح. هو خاف منه وجري، بس ده طلعت أخته وأكلت هي حتة الشوكولاتة بتاعته. هو كان خايف وبيجري، بس اكتشف إن الدنيا مش ضلمة ولا حاجة. لما أخته حاولت تخش الحمام وهو كان نايم قالت أنا لازم أصحيه، بس أنا خايفة من الأشباح. هي ناسية إن هي اللي عملت إن هي شبح. وفجأة لقت أشباح موجودين في المية، بس ده مش شبح، ده وحش شرير بيجري ورا البنوتة. لما الوحش كان هيمسك البنوتة الصغيرة هي خافت وقالت أنا لازم ألحقها. هي رجعت عشان تلحقها، بس الوحش شافها طلع يجري وراها، وأخوها صحي من النوم على صريخها. أول ما هي ملقتش الشبح، هي لسه خايفة من الوحش. هو مفيش أشباح بس في وحش شرير. كان هيمسكها وخلاص عرف يمسكها وبيجري بيها على برا البحر، بس أخوها لحقه وقلب إن هو اتحول لبني آدم. دي حاجة غريبة جدا إن البني آدم ده بيعرف يعوم تحت المية ويعرف يبقى بني آدم. بس اوعوا تحاولوا تنزلوا المية بالطريقة دي. هو كان افتكر إن هي هتموت فسابها في حمام السباحة بتاعه. قال لها انتي تفضلي عايشة هنا، أنا هفضل حبسك في المية عندي. وكلم أهلها وقال لهم أنا عايز فلوس كتيرة يا إما مش هجيب لكم بنتكم. هو ما يعرفش إن الولد بيعرف يتحول ويبقى بني آدم، بس هي ما كانتش عارفة تطلع وتتحول تبقى بني آدمة زي أخوها. كانت كل ما تحاول تمشي بتقع لأن هي عندها ديل سمكة، هي ما عندهاش رجلين. الوحش جالها وقال لها انت مش هينفع تهربي من هنا تاني، ينفع تعملي نفسك كده. وراح قعد يضرب فيها عشان هي حاولت تهرب، بس هو ما يعرفش ان هي كانت تعرف تبقى قوية. أول ما الوحش جاب المية عشان يرشها عليها عشان ترجع تعيش، عشان هي ما بتعرفش تعيش برا المية. بس أخوها في الوقت ده عارف هي مستخبية فين أو عارف هي مخطوفة فين. كان شايف الراجل عمال يعذبها، هو مش عارف يعمل ايه، هو ولد صغير في الآخر. ولما لقى الوحش بيمشي من البيت عشان يجيب شوية شجر راح مكلم البوليس وقال لهم الحقوني أنا أختي مخطوفة في الحتة الفلانية. وقال لها ما تخافيش أنا هحاول أفكك. الوحش في الوقت ده كان نايم، هو ما يعرفش إن في حد تاني هيعرف يمشي وينقذ البنت. هي قالت له أنا مش هعرف أمشي زيك، أنت هتعرف تمشي لكن أنا ما عنديش رجلين. قال لها واحدة واحدة هنعرف نوصل لبره. بس قبل ما يعرفوا يهربوا الوحش كان لقاهم. هما استخبوا في حتة جوه بيت الوحش، بس هما ما كانوش عارفين ازاي يرجعوا بيتهم. بالصدفة تليفونه رن وعرف مكانهم.
هو قال له أنا هنقذ أختي، أنت مش هتعرف تضربها، اضربني أنا. وفعلا الوحش ضربه، وأخته كانت خايفة عليه وكان هيضربه بالسلاح، بس البوليس جه في آخر لحظة وأنقذ الولد وأنقذ البنوتة وأخدها بسرعة عشان ترجع المية مكانها، والبوليس أنقذهم كلهم. لكن الولد في الآخر كان متعور، ومن ساعتها وأخته بتحبه وبتعمل له كل حاجة هو بيحبها. ودي النهاية السعيدة للقصة بتاعتنا. لو عجبتكم